ازيكم؟ يلا بينا نعمل الفراخ المحشية بطريقة سوا مظبوطة قوي، وخليكي تحشيها ولا هتفرقع منك ولا الرز من جوه هيعجن ولا يطلع ناشف. وهنعمل معاها شوية ملوخية كده بسر وتركة جميلة قوي هتخليها طعمها في حتة تانية، مع شوية رز بكبدة وقوانص. يلا بينا نبتدي. يلا نجهز 3 بصلات متوسطين الحجم هنقطعهم مكعبات، ومعاهم 3 طماطميات هنقطعهم برضو بالشكل ده، وهننزل هنا بملح وفلفل اسود ونص معلقة صغيرة قرفة وحبهان ولورا. تمام. هضرب في الكبة كل ده مع بعض. طيب انتي مزودة كمية البصل والطماطم ليه؟ هقولكوا عشان هعمل منها كذا حاجة. بعد ما هضربهم كويس ونعمهم كويس جدا، هبتدي اول حاجة اتبل منها الفرخة بتاعتي. دي فرخة في حجم حوالي كيلو وربع، مش ازيد من كده. فرخة بلدي انا غسلاها كويس جدا ومخليها زي الفل، وبنقعها في ملح وليمون وبصفيها خالص بعد ما اتخلص من اي زفارة فيها. تلاقيها كده ريحتها حلوة جدا. نبتدي بقى نتبلها بجزء من التتبيلة اللي احنا مجهزينها مع بعض. تمام. همسكها وادخل الخلطة دي جوه الفرخة كويس، واتأكد ان هي اتشبعت بالتتبيلة بتاعتي كويس جدا. وبعد ما اتبلها ادخلها على التلاجة بستريتش راب، طبعا هنغطيها عشان البصل ما يبهدليش التلاجة بالروايح. ونبتدي بقى نشتغل في الرز بالكبدة والقوانص. اول حاجة بجيب القوانص، هغسلها طبعا الكبده والقوانص كويس جدا، منقوعه في ملح وليمون ومصفيينها خالص من اي ميه. وبنبتدي نقطع القوانص ونفصلها على جنب، ونفصل الكبده على جنب. تمام. علشان الكبده عندي بتاخد سوا اقل من القوانص، فانا ببتدي وانا بقطع بفصل ده في جنب وده في جنب. تمام. هقول لكم ليه، لان احنا المفروض يعني هنسوي الاول القوانص وبعد كده ننزل عليها بالكبده. يعني هنا فصلت الاتنين، هبتدي اديهم شويه من التتبيله دي. ويفضل بدل ما البصل يبقى باين، يفضل ان انتي تصفيه. لو ما نعمش معاكي خالص صفيه احسن عشان ما يعجنش معاكي في الرز. تمام. فانا هنا كنت نعمته جدا جدا. هبتدي بقى اجي في حله هنزل فيها بمعلقه سمنه كبيره، حابه تحطي سمنه على زيت زي ما انتي عايزه. هنبتدي ننزل بالقوانص الاول بعد ما السمنه تسيح وتسخن قوي. تأكدي من حتة انها تسيح وتسخن علشان نديها صدمة ما تنزلش القوانص معايا المية بتاعتها. تمام. هتبتدي تدي تشويح الاول للقوانص لمدة 5 دقايق بالظبط، نار متوسطة. انا بقلب تقليب مستمر لحد ما تغير لون، واحس ان المية اللي في البصل دي اتصفت معايا. هبتدي انزل عليها بالكبدة. تمام. ندي تشويح للكبدة كمان 5 دقايق. تمام. يبقى انا كده ضمنت ان انا الكبده والقوانص اخدت معايا نسبه سوا وما طلعتش الزفاره بتاعتها. اهم حاجه بعد ما الكبده والقوانص يعني يشربوا الميه بتاعه الميه البصل خالص، هبتدي انزل بالرز. كوبايتين رز غسلتهم ونزلت بيهم، وهنزل لكم بالتوابل اللي احنا نزلنا بيها دي. انا قرفه، 7 بهارات، فلفل اسود وملح. البهارات كلها هتلاقوها تحت الفيديو. علشان ما انساش معاكم حاجة، بعد ما شوحت الرز حوالي 7 دقايق 5 دقايق، احنا بنشوحه لحد ما نحس ان المادة الدهنية غلفت لي الرزاية. بطفي النار وباجي هنا باخد نص كمية الرز. انا عملت كوبايتين رز، هاخد منهم كوباية عشان احشي بيها الفرخ. حطيتها على النار وابتديت انزل عليها بكوباية مية، او لحد ما يدوبك المية تبقى في سوا الرز. وبنكون موطين النار عادي وموطين الرز لحد 10 دقايق بالظبط، وببتدي اطفي. هيكون الرز ما استواش معايا كويس. تمام. انا عايزاه نص سوا او 3/4 سوا، وما تسويهوش قوي. انا كده كده لا عامله الفرخه ديت صغيره، فعارفه انها مش هتاخد معايا كميه سوا كبيره على النار. علشان كده اديت نسبه من التسويه للرز بره، علشان تضمني معاكي ان الرز بتاع الحشو دوت مستوي او خد السوا المظبوطه بتاعته، وفي نفس الوقت طالع مفلفل معايا. احنا شوحنا الرز وادينا له جزء من التسويه بره. فانا كده ضمنت لو فرخه ما خدتش وقت كتير ان الرز معايا تمام جدا من جوه ومفلفل. ببتدي بعد ما يهدى خالص احشي بيه الفرخه بتاعتي. الفراخ في حجم الكيلو او كيلو ونص بتاخد كوبايه رز واحده. تمام. انا كان الرز اللي نزلت بيه في الاول وفصلته 2 كان كوبايتين رز بالظبط، فخدت نصهم والنص التاني هحطه تحت الفرخه كده زي ما شفتوا في اول الفيديو. وببتدي بعد طبعا الرز ما هادي حشيت بيه الفرخه بتاعتي، وهبتدي اقفلها كويس بالشكل ده. تمام. ما تحاوليش تملي جواها رز زياده علشان ما تفرقعش منك، دي التركات اللي بتخليها تفرقع منك. بدخلها وبقفلها بالشكل ده، وباجي هنا في ميه معايا على النار. اول ما تغلي بنزل عليها بطماطم وبصل مكعبات وملح وفلفل اسود وحبهان ولورا. تبتدي تغلي بنزل بالفرخه معايا فيها. بصوا انا ماسكاها كويس جدا ازاي، ما فيهاش اي حاجه خالص. انتي مجرد ما قفلتيها كويس خلاص انسي ان هي تفتح منك في الميه ولا تفرقع ولا اي حاجه.
واول ما الفرخه بتبتدي تغلي معايا الشوربه بتاعتها بهدي النار واغطيها واسيب لها جزء او نفس بسيط قوي. بعد ما تستوي الفرخه بتاعتي ببتدي بقى اجيب ملح وفلفل اسود ومعلقتين زبده او سمنه، تمام، وهبتدي اقلبهم مع بعض كويس، ولو عندك معلقه قشطه صغننه خالص حطيها عليهم، تمام. هبتدي بعد ما الفرخه طلعت بقى وانا صفيتها في مصفى كده وهديت خالص، بصوا الجمال، مظبوطه، والرز من جوه كان مظبوط جدا، ما فرقعتش معايا. ببتدي بقى بالفرشه هدهنها بالخليط اللي احنا عملناه مع بعض ده، تمام، وهحطها تحت الشوايه. عايزه اقول لكم علشان برضو ما تفتحش منك، لو انتي بتقفلي ودخلتي الدبوسين في الفتحه اللي هي اللي احنا بندخل منها الدبوسين دول، ولقيتيها في فراغ شويه، ممكن بخله وتقفلي، تمام. اهم حاجه عندي ان انتي ما تسيبيش مساحه للرز ان هو ممكن يطلع بره الفرخه. ودخلت الفرخه تحت الشوايه وابتديت ارجع للرز اللي احنا ما كملناش سواه ده. طب انا ما سويتوش في الاول ليه؟ عشان كنت عايزه اسويه بالشوربه بتاعه الفرخه، تمام. نزلت بباقي التتبيله اللي كانت معايا، اديت تقلبتين بالظبط، وبعد كده ابتديت انزل بالشوربه بتاعتي، تمام، مصفياها من اي حاجه. ابتديت انزل بيها على الرز لحد ما تعدي الرز بشويه صغيرين، تمام، على نار عاليه. اول ما الرز يتشرب معايا ببتدي اهدي النار، وهتظبطي الملح، وممكن تضيفي شويه فلفل اسود صغيرين. بس كده كده كل التوابل هنزلها لك تحت الفيديو، لتتبيله الفراخ للرز كل حاجه هتلاقيها تحت الفيديو، تمام. بعد ما قلبت، اول ما الشوربه يعني الرز يشربها، هبتدي اهدي النار واسيبه يستوي براحته، تمام. اهو ابتدى هو يتشرب وخلاص، الشوربه بتاعته قلت خالص اهو، هديته وسبتها تستوي براحتها. نيجي للملوخيه، وانا بحب الملوخيه البلدي، انا ما بحبش اجيب الملوخيه الفروزن، انا بحب اجيب الملوخيه الورق دي واقطفها كده، وهنقعها في ملح وخل، وهغسلها كذا مره لحد ما تبقى الملوخيه دي زي الفل، تبقى الميه بتاعتها بيضه خالص. وبعد ما تتصفى وتنزل الميه اللي فيها شويه، ابتدي احطها بقى على حاجه نكون احنا هنخرطها عليها، وضيفي بقى هنا قرن فلفل رومي. لو عايزه تحطيه حامي براحتك، ابتدي قطعيه قطع صغننه بالشكل ده، واعمليه بقى بالمخرطه مع الملوخيه، تمام. بعد ما تنعم خالص ونوصل للشكل ده، هنبتدي نجهز كبشتين شوربه كبار، تمام، وننزل بالملوخيه عليهم. لو انت حبيتي تخفي الملوخيه هخفيها، لكن من الاول ما تزوديش الشوربه، عشان لو الملوخيه طلعت قليله على الشوربه مش هتعرفي تغلجيها وهتبقى خفيفه جدا معاكي. وهبتدي بمضرب او بشوكه افكك الملوخيه خالص واتاكد ان ما فيهاش اي تكتلات. ونيجي هنا بالثوم، هجيب راس ثوم كبيره افصصها واجي اطحنها، وهنزل بيها على معلقه سمنه كبيره، تمام، وهرفعهم على نار هاديه. وفي نفس الوقت ده بكون حاطه الملوخيه بتاعتي على نار هاديه برضو، واسيبها تاخد غلوه. هنا انا في تقليب مستمر للثوم، وابتدت اول ما خد تشويح ودخل هيصفر بنزل عليه بنص معلقه صغيره كزبره، تمام. هنا اهي الملوخيه على نار هاديه برضو، بصوا جمالها بقى، خضرة وجميلة ازاي، وسمكها حلو جدا. السمك هتتحكمي فيه زي ما انت عايزاها اخف من كده ممكن نضيف شوربه. وهنا ضفت شعرايه فلفل اسود صغيره للثوم. يبقى انا هنا عندي الملوخيه على عين والطشه على عين، واول ما الملوخيه تبتدي تاخد غلوه بالشكل ده، بس مش هسيبها تغلي كتير، لو غليت هتسقط منك، تمام. فاول ما بتبتدي تغلي والاقيها من الاحرف كده ابتدت تطلع، بطفي النار على طول. وهنا باجي بقى للثوم بتاعي، اول ما ياخد لون ذهبي بالشكل ده، تمام، هنزل بيه على الملوخيه على طول. حاول الاتنين يكونوا في سوا واحد، يعني الاتنين في نفس الوقت بتسويهم مع بعض. وهطش هنا الملوخيه بالتومه بتاعتي، وخلاص كده هتاكلي احلى ملوخيه ان شاء الله. بصوا بقى جمال الفرخه بعد ما خدت لون كده، انا عملت ملوخيه بتركات جميله جدا ان شاء الله، ولا هتسقط منك، وهتاخدي طعم مميز. وعملنا الرز بتاع الحشو للفرخه مفلفل مش معجن، وعملنا شويه رز بالكبده والقوانص متبهرين حلو قوي. ان شاء الله تعجبكم طريقتي فيها. يلا مستنيه رايكم، ما تنسوش تدعموني بلايك وسبسكرايب عشان يوصلكوا كل جديد.